لا بورس هادي شي عام ونص، كتر من عام ونص باش كنت درت فيها اون فورماسيون. وهاد لا فورماسيون كانت جاني داكشي صعيب فريمون. اصلا باش جاتني نيتي ديال لا بورس، يعني اي واحد كيقول فوالا واخا انا خدام وستابيليتو مي كنبغي ندير شي حاجه ديالي، ان بروجي اللي يكون ديالي، الوغ اجي ونشوفو ا لون تيرم. دونك من تما كتجي الفكرة ديال لا بورس، سورتو لونتوراج كتعرف بزاف اللي مستثمرين وشراو دي زاكسيون وفي لا روتريت لقاوهم، وزيد بزاف ديال لي زيستوار كوم سا. الوغ لا تموتيفيت ودرت فورماسيون و جي بايي بور سو فورمي. دونك هادي كتر من عام ونص. وفاش درت ديك لا فورماسيون موراها كيجيو بديت الخدمة. مي ابخي كيجيك الوسواس، واش هادشي حلال واش هادشي حرام. سولت بزاف ديال لي زامي كل واحد شنو كيقول لي. ميم مون انتوراج، بابا كان افيك راجلي كان كونتر، كل واحد هاد اللي حلال هاد اللي حرام، هاد اللي كذا هاد اللي كذا. دونك انا اصلا كنت على سبه، كان خاصني شي واحد يوقفني. ووقفت، ولكن بقى دايما تريدين، بقى دايما في مخي، دايما كنقول تريدين خاصني نرجع ليه. ابخي جات دازو ايام وجات اون اوتر اوكازيون انني تلاقيت مع جروب اللي كيدير فورماسيون في نيفو واعر. كيكونوا دي اكسبير، كيكونوا محللين اقتصاديين، فوالا. كيشرحوا لك بزاف ديال الحوايج، كيوجهوك وزيد يعني فريمون ان موند اخر كتبدا فيه. الوغ تما وخلاص ملي عرفت ان جمعت بزاف ديال لي زانفورماسيون، بزاف انه لا بورصه راه حلال ماشي حرام. كاين شي حوايج كيما هضرت عليهم في واحد الفيديو قبل ديال الفوركس، غنخلي لكم في لاباغ دانفو فين نهضر على الفوركس اون جينيرال، تما شرح هذاك البوين ديال حلال وحرام. المهم سا با لا بان انني نطرق ليها، مي هو حلال. لا عرفتي فين غادي تستثمر فلوسك، والبلاتفورم اللي غادي تخدم فيها، والتثبيت وما غيكونش بزاف ديال لي تروك ديال لي بارامتر. الوغ تما جو مي سوي دي الوغ غادي نتلونسا فيه، غادي نعاود فورماسيون en même temps نخدم. الوغ تما بديت. وفاش بديتها في الاول جاني داكشي صعيب، مي كتبقى كتقرا، ما تبقاش تعتمد على لي زاناليز ديال لي مونيتور يعطوك لي زاناليز ديالهم هما دوك المحللين الاقتصاديين، كيعطيك الاناليز ديالو وانت كتمشي بيان سور راك كتربح. ولكن انت واش غادي تبقى ديما ديبون لهداك الشخص؟ الا عطاك سينيال راك خدام، ما عطاكش سينيال راك ما خدامش. هذه ما عجبتنيش، حيت بارفوا كيكون هو هذاك المحلل كيكون ما زعمش داك النهار، وانت داك النهار عندك ليبر باغي تزعم، باغي تخدم في شي حاجه. وكيقدر هو يكون متخصص مثلا في الجولد، ولا متخصص مثلا في وحده ديال لي بار، يا اما الاورو اليو اس دي ولا الاورو كاد ولا. الوغ كو انت باغي تخدم ان بو دو تو، باغي تخدم في العمولات، باغي تخدم في الجولد، باغي تخدم في امازون، باغي تخدم في بزاف ديال لي تروك. دونك تما جي ديسيدي انني نزيد نفورمي راسي كتر وكتر ونتعلم فريمون. جي ساكريفيي بزاف ديال الوقت انني نعاود ندخل لهاد الدومين ديال التريدين. وفائده بي كنكتشف انه ديجا انايا على باس شوي انجينيور ميتيو. الوغ انجينيور ميتيو شنو كيدير؟ كيدير لا بريفيزيون ديال لو طون، الغدا بعدو بعد بعدو ميم دي جور ميم كتر. يعني نقدر نقول لك غدا كيفاش غيكون الجو، وبعدو وبعد بعدو. يعني انا كندير غير توقعات. سي كوم سا لو برينسيپ ديال التريدين. التريدين حتى هو خاصك تعرف المارشي كي غيكون مثلا في الجولد باغ اكزومبل، انا غير واخده اكزومبل. كي غيكون في الجولد غدا بعدو بعد به، وخاصك تعرفوا من هنا لدقيقه، من هنا لجوج دقائق، من هنا للثانيه كيفاش غيكون. دونك هاد لي بريفيزيون بيان سور ما كيتجيبهمش بحال لا ميتيو. كنعتمدوا على دي موديل، كنعتمدوا على لابيليتي ديالنا، يعني ليكسبيريونس حتى هي كتلعب دور. حتى هاد التريدين ليكسبيريونس كيدوزو عليك بزاف ديال لي كا كلاسيك، كتولي حافظ هادوك لي سينيو شنو غيدار فيهم، امتى غتكون لا اوس وامتى غادي تكون لا باس. سي بريسك لا ميم شوز. دونك تما بديت كنقرا مزيان فريمون.
تعمقت وانا باغا نتعمق في كل شيء، حيت باغا ندير بزاف ديال لي سينيو، ما باغاش نعتمد على نتخصص في حاجه وحده ونبقى كونديسيوني لديك الحاجه. والمارشي ديال المارشي ديال البورصه باش زوين انه كيكون 24 sur 24، يعني كيتسد نهار الجمعة مع ال11 الليل وكيتحل نهار الحد مع ال11 الليل. دير عندك الويكاند فين تجلس مع لا فامي ديالك وفين ترتاح وفين دير، يعني مثلا انا عندي لو طون فين نقدر ندير باغ اكزومبل لافيلييت ماركتينغ اللي كندير، نقدر ندير بزاف ديال لي تروك اون باراليل في الويكاند نرتاح وبزاف ديال لي تروك. وفي نفس الوقت عندي لابور السيمانه كلها، يعني رشقات لي نخدم الصباح، رشقات لي نخدم بالليل، انا وقالتي امتى رشقات لي وامتى جاني امتى درت لاناليز. يعني خاص قبل لا تدخل شي مارشي كدير واحد لاناليز ديال هذوك لي كورب، هذاك الاناليز ديال هذوك لي كورب كاملين اللي كدير. دوك لي زاناليز ديال لي كورب هما اللي كيعطيوك اون ايدي على شنو غادي دير. بيان سور الدومين فيه الربح فيه الخساره. مي باغمي لي كونساي اللي نقدر نعطي انه البيدجي ديالك مثلا نفترض بيجي ب500 درهم، 500 درهم راه ما تفوتش 0.01 في الريسك مانجمنت، ما تفوتوش. باسكو لا فتي غادي يمشي لك داكشي كامل اللي انت كدير، وفي الاول كتكون غير مازال كتعلم. دونك اول حاجه ملي تكون مازال كتعلم قبل لا تحط فلوس الحقيقيين، خدم كونت ديمو. كونت ديمو تتفهم الحركه ديال السوق كيفاش دايره، تتعلم، تتولي انت كيفاش تفتح الصفقه وكيفاش تسدها، تعرف هاد لي تروك كيفاش دقيقه تسدها، كيفاش انت دير موفين افيريج بوحدك، كيفاش بزاف ديال لي تروك. تعلم في الديمو، عاد دوز حط فلوسك. بدا مثلا باغ اكزومبل ب50 دولار، هي مثلا اي مثلا 50 دولار. قول انا مثلا غادي نربح غير 10% من هاد 50 دولار. بيان سور كتكون الخساره هذه اوف كورس، ولكن أه حاول هذيك الخساره تكون قليله. ملي كتحترم الريسك مانجمنت الخساره كتكون قليله، ما كتكونش شي حاجه. الوغ باغمي عاوتاني لي كونساي اللي نقدر نعطي، عاود ملي تخدم كونت ديمو يكون البيدجي باش تبدا والتوقعات اللي دير يكون قلالين باش ما ديبريماش من الاول. والحاجه اللي قبل، يعني الكونساي رقم زيرو قبل من داكشي كامل، يكون الدومين عاجبك. الا ما كانش عاجبك سي با لا بين انك تضيع فلوسك. الحاجه الاخرى ما تكونش طماع. جو سي كو سي ديفيسيل انك ما تكونش طماع. إذا تربح دولار تولي باغي تربح جوج ولا باغي 10، تربح 10 باغي 20. سي تو افي نورمال باسكو نو سوم دي زاتر هيومان هكا دايرين سبحان الله. زعما فريمون تحاول تميتريزي راسك تتعيا، ولكن في الاول ما تكونش طماع. تعلم لي تكنيكيتو ديك الساعه مع راسك. عاود من غير البوان ديال الطمع، شي بوان كنت غادي نهضر عليها قبل. ريسك مانجمنت ديجا دويت عليها. ديمو تكون عاجبك يا اشنو البوان اللي كنت غادي نهضر عليه قبل مشالي. مشالي داك لو بوان اللي كنت غادي نهضر عليه. مي غادي نحاول دو طون اوتر نبقى نعطي بحال هنا في لاشين ديالي نبقى نحاول نعطي دي زيكزامبل ديال الاناليز. شنو هو البلاتفورم اللي تخدم فيها، شنو هو البروكر اللي مزيان، شنو هو الدومين اللي مزيان. مثلا كل دومين نعطي اكزامبل ديال الاناليز اللي درت وكيفاش صدق، وكيفاش انا الربح كان اكثر من الخساره. باقا كنعقل اول مره ابخي ما درت الفورماسيون. فريمون ديك الفورماسيون راه كنت قلت لكم دخلوا غادي نقول لكم على واحد الجروب، مي مازال دابا البلايص عامرين. نهار غيكونوا خاويين غادي نعطيكم بليس دو ديتاي على داك الجروب. هادوك لي جروب فريمون شجعوني. تفورميت مزيان، وليت باغا التريدين، وليت كيعجبني الدومين. باش كنعقل اول مره ما بقيتش خدامه بالديمو، وليت خدامه بفلوس صحيحه.
ما كنهضرش على المرة الأولى كاع فاش درت شي عام أكتر من عام ونص هذا، هاذيك فريمون ما عاقلاش عليها مزيان، ما نقدرش نعطيكم واحد الفيدباك عليها. مي دابا اللي نقول لك وليت كنفتح كندير اناليز بوحدي، وكنفتح السوق وكنسدو. فاش بديت أول نهار ديال لي كاع كنت فرحانة بزاف، باسكو ما خدمتش غير سوق واحد، خدمت بزاف ديال الأسواق. المونيتور اعتمدت على جوج ديال لي سينيو اللي خديت من عنده، مي لو غيست ديال لي سينيو كانوا دياولي انا، يعني انا اللي اناليزيتهم، حيت ما بغيتش نكون ديبون لهذاك الشخص، ديبون لاناليز ديال داك الشخص، باغي نكون انديبوندونت بوحدي، نجلس مع راسي، ندير البريفيجن ديال المارشي، ندير لي ستاتيستيك كاملين اللي خاصهم يداروا، نكون مقتنعه بداك القرار، باش حتى الا كانت خساره جاسوم انا اللي درتها، ما دارها لي حتى واحد اخر. الوغ تما فاش كنت درتها جيت فيغ دو موا انه فاش كتبدا كتربح، واخا كنت ديك الساعه لولو الريسك مانجمنت كنت ناقصه، هذا فريمون دايره 0.01 وشويه بليس 0, يعني لولو كتحاول تنقصو باش ما يكونش الخسائر ديالك، سورتو نتا يلاه كتعلم. الوغ في داك الوقت بديت كنقص لولو، كندير الريسك مانجمنت اللي قال لي راسي، مي كنحاول ندير لو مينيموم. كنتعامل بديزونيتي اول مره كنكتشفهم، مثلا آه، آه، واحد اليو اس 30، واحد بزاف ديال العملات اللي انا اول مره كنعرفهم، ما كاينينش في هذاك الفورماسيون اللي انا دايره، مي كنكتشفهم بوحدي حتى المعجبني الدومين. دونك بقيت هذاك لا جورني كلها، اوغوزمون كي كانت فيغيي، دونك بقيت هذيك لا جورني كلها. الوغ بقيت هذيك لا جورني وانا كنتبع هذاك لي سينيو، والحمد لله ربحت 36.36 دولار، تفادير 300 على غدار ديال 360 درهم، يعني 7000 ريال بحال هكاك. دونك جيت ترو فيير دو موا، يعني فاش قلت دونك انايا قدرت نربح 7000 ريال في اول نهار ديالي، بديت كندير لي زاناليز بوحدي، وهاد 7000 ريال راه محسوبه فيها الخساره، يعني كل ما كانش الخساره كان غيكون اكثر، كان غادي تكون واحد 500 درهم كل ما كانش الخساره. مي الحمد لله بهذوك الخساره بين انا تعلمت بزاف ديال لي بيست، من تما صافي بدات الانطلاقه. ان فوا كتبدا كتقول انايا هذاك الدومين عاجبني، هذاك الدومين غادي نقرا ليه، هذاك الدومين غادي ندير فيه فورماسيون، غادي نتعلم، غادي نتقاتل باش ندخل هذاك الدومين. إن فوا كتجيك شوية ديال واخا 500 درهم سي با غران شوز، 7000 ريال 360 درهم زعما سي با غران شوز، ولكن كتكون حافز ليك انك تزيد افونسي كتر. كتقول دونك هاد النهار جبت اوطون كو 18 ans جبت 360، لا بروشين فوا غادي نحاول ندوبلها، الموراها نتريبليها، من بعد نضربها في 10، وكل شي قريب عند الله، خاص غير لا فولونتي، وخاص غير الواحد يبدا. سيتو هذه قصتي كيفاش بديت تريدين من الاول، القصه ديالي اول تجربه. مي دابا الحمد لله ما نقولش وليت اكسبيرت، مي الحمد لله وليت كنعرف اناليزي، نقدر نعرف امتى نحل الصفقه، امتى نسدها، امتى شنو الخسائر اللي غيكونوا، امتى هادي. و جو بريفو ان شاء الله انني ندير ان جروب وندير فيه فورماسيون للناس. اونتر طون بين ما درت هذاك الجروب وكان عندي لو طون، غادي نبقى هنا في يوتيوب مره غادي نعطي لي زاستوس باش تقدر تبدا بواحد البيدجي قليل، كيفاش تقدر دوبلو تريبلي وتضربو في 10 في مده وجيزه. الوغ سي تو، ميرسي دو فوتر اتونسيون.